لعبنا قوة، هذا سلعة. وين لعب وين؟ لعبنا احنا والنصر. مرة واحدة قطوه. بس جاي. والله لعب ولا لعب ما رضى يلعب. جاب لنا. انا عامر اكره بالطوبان يا جماعة الخير، اول البارحة. حياكم الله ابو همام. اما هذا عجيل سلو. متعور، هو متعور، شلون عندي؟ هو متعور شلون عندي؟ هذا علي ستار. علي ستار، عجيل يقول انا اجيب طوبة. حتى شغل ما اقبلها. علي ستار، عجيل يقول انا اجيب الطوبه واعطيها العامر. هيك ياهم. اقول لك هي أبو وسام. اودو بلسان. حياك الله مولاي. لا لا، حياك الله. ان شاء الله متوجهين الى النجف الاشرف ان شاء الله، لزيارة العتبات المقدسة وخوض لقاء مع اخواننا رواد العراق من محافظة النجف ان شاء الله. الوصول بالسلامة ان شاء الله، تحياتنا لهم لاخواننا رواد العراق وشكرنا وتقديرنا على هاي الدعوة الكريمة، وان شاء الله المباراة للاخوة والتعارف. احنا مبدأنا في كره القدم، كرة القدم تجمع ولا تفرق. ولا تفرق، كرة القدم للأخوة والتعارف وليس الفوز والخسارة. صور أبو علاوي سامي، أي الكباتن. كابتن عجيل، نائب سامي فطيم، سامي أمير. سيد. ابو وسام عامر. تحياتي. فدوى الشواربك. بعد روحي، تحياتي الى كل النجف. الحربيات وهاي الكبار سود. كابتن ابراهيم وعلي سامي. قطعه مولد جبار بعده. حياك الله علاوي، حياك الله ابو شعب، الله.